السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، وفي محاضرة جديدة تتعلق بمقدمة في الأدب الإنجليزي. مقدمة في الأدب الإنجليزي، واليوم عندنا الجونرا، يعني نوع من الأدب الإنجليزي، هي الرواية. فراح نتكلم عن الرواية، عن تعريفها، عن بداياتها في الأدب الإنجليزي، ونتطرق إلى التفاصيل في هذه موضوع الرواية. Although there are earlier novels, the history of the English novel really begins with the publication of Daniel Defoe's Robinson Crusoe in 1719. فكثير يعني أكو روايات سابقة، لكن بداية تاريخ الرواية في الأدب الإنجليزي يبدأ مع رواية روبنسون كروسو اللي هي دانيال ديفو الكاتب مالتها عام 1719. The late arrival of the novel on the literary scene tells us something important about the genre. Okay, فهنا يعني انه يعني شلون نقول، هذه الرواية تخبرنا انه شيء مهم على هذا النوع الأدبي. It is above all else a form. فهنا يمكن تعريف الرواية هو شكل a form of literature من الأدب which looks at people and society. ينظر إلى الناس وين، أو يتعلق يتطلع إلى الناس، يكون تركيز على الناس وين بالمجتمع. Writers have of course always been interested in the world around them. أكيد إنه الناس اهتموا بالعالم حولهم. But development of the novel reflects a move. لكن تطور الرواية هو يعكس حركة away from an essentially religious view of life، يعني بعيد عن النظرة الدينية للحياة. Towards a new interest in the complexities of everyday experience. وهنا صار عندنا يعني تحول جديد أو اهتمام جديد لتعقيدات الحياة اليومية والتجربة اليومية. هذه هي اللي تهتم بها الرواية. Most novels are concerned with ordinary people. عندنا الناس، أو العفو، الروايات هي تركز على الناس العامية يعني من الناس. Ordinary people and their problems ومشاكلهم in the societies، في المجتمعات in which they find themselves الذين يعني يجدون أنفسهم في هذا المجتمع. This is often the case even when the pattern appears to be broken. Robinson Crusoe presents a man alone on a desert island. Some novels, such as Tolkien's The Lord of the Rings, have none humans. فهنا في رواية مثلا روبنسون كروسو عندنا شخص في جزيرة صحراوية وحيدا. بعض الروايات مثلا The Lord of the Rings، سيد الخواتم مثلا، فيها شخوص غير بشرية non-humans as central characters اللي هم الشخصيات الرئيسية. But even these novels are dealing indirectly، لكن هذه الروايات أيضا تتعامل بشكل غير مباشر with the people in the social world، مع الناس في المجتمع. يعني أيضا إذا كان بشكل مباشر أو غير مباشر، هي علاقتها بالمجتمع، تركز على الناس بالمجتمع. Novels do not however present a documentary picture of life. اوكي، فهنا ما تعرض انه صورة توثيقية للحياة. اوكي، alongside the fact that novels look at people in society. فاحنا ايش قلنا؟ الروايات تركز على الناس في المجتمع. The other major characteristic، الخاصية الأخرى of the genre لهذه النوع الأدبي اللي هي الرواية is that novels tell a story. إن الرواية بها شنو؟ قصة. In fact, novels tend to tell the same few stories time and time again. وفي الواقع أنه الروايات تخبر يعني نفس يعني النمط القصصي فيها. Novelists الروائيين frequently focus on the tensions between individuals. فهذا راح يصير عندنا توتر أو مشكلة بين الفرد individuals and society، أوكي، والمجتمع in which they live، اللي هم يعيشون بهذه الأفراد. Presenting characters، يعرض لنا شخصيات who are at odds with that society، اللي هم يعرض لنا شخصيات على خلاف مع منو؟ المجتمع. A lot of novels have young people. عندنا كثير من الروايات بها أشخاص شباب as the main characters، كهم شخصيات رئيسية. Or it is often the young who feel themselves to be most at odds with the conventional standards. وعادة هم الشباب اللي يكونون يشعرون أنفسهم هم
بخلاف مع المعايير التقليدية أو التقاليد الاجتماعية. You will have made considerable progress in understanding the particular novel you are reading if you can see how it sets certain individuals against society or their family. فراح يصير لنا يقول فكرة بسيطة عن معنى الرواية إذا احنا ركزنا على الخاصية تمتلكها إنه كيف أفراد معينين certain individuals هم منه ضد a society أو مثلا على خلاف مع عوائلهم family. Novelist or of everyone's life, all of us have novelists return to such a basic pattern repeatedly because it is really the story of everyone's life. فهذا يركزون على هذا الشكل لأنه حقيقة يقول إنه الرواية هي قصة للحياة اليومية. All of us have individual impulses. فكل واحد من عندنا هو عنده عبارة عن دوافع فردية desires عن رغبات. But all of us have to face up to the fact that we are members of a family. لكن نتذكر أنه إحنا كنا هم أعضاء من جزء من عائلة أو جزء من مجتمع society. So in thinking about a novel, try to see this informing structure. فهذا إحنا نفكر بالرواية إنه لازم نركز على تركيبها إنه society مجتمع characters شخصيات who are in some ways at odds with this society. يعني نوعا ما إنه هذه الشخصيات هي بخلاف مع المجتمع. هذا اللي نركز عليه. Do not however make the mistake of believing that the novel is written to put across a point. Okay. فهنا إنه ليست الغاية قصيرة للرواية، إن الغاية أكبر فيها تعقيدات أكبر. فراح نشاهد إنه it is true that some novelists and are moralists. فراح نلاحظ إنه الروائيين هم moralists اللي هم يعني people who teach morality. Okay. اللي هم يركزون على المثل الأخلاقية. Okay. They examine the relations between individuals and society. فهم يركزون على العلاقة بين الفرد والمجتمع and put forward their ideas about how people should behave. ويخلون يعني أفكار إنه شلون الناس تتصرف الطريقة اللي الناس behave تتصرف. But it would be too simple to say that the important thing about their novels is the message. Okay. لكن أنا كروائيين اللي هم moralist يعني عنده رسالة أخلاقية. هم عندهم رسالة أخلاقية يوعظون الناس بها. Okay. The message they preach. Okay. الرسالة اللي يوعظون الناس بها. Preach يعني يوعظ. Okay. Just as it is too simple to say that a writer such as Dickens is a novelist. Okay. مثل إنه Dickens هو روائي with a social purpose عند غرض اجتماعي who writes to reform society. هو يكتب لإصلاح المجتمع. Okay. Such an attitude to novels exists because of the feeling that a story must have a point and a purpose. Okay. فإن القصة يجب أن تكون لديها يعني غاية قصيرة أو غاية أعمق وأكبر في هذه الرواية. Novels, however, are long works. فالروايات هي أعمال طويلة with a great amount of detail. وعندنا طبعا كمية كبيرة من التفاصيل on every page في كل صفحة. They thus present all the complicating facts. تعرض لنا كل الحقائق that need to be taken into account. أن نأخذها بعين الاعتبار هاي الحقائق before we can reach any sort of judgment. قبل ما نوصل إلى أي حكم نحكم على هذه الحقائق. The effect of this detail is that we come to recognize the complex reality of a character. احنا نميز هذه الواقع المعقد لهذه الشخصية or event أو حدث in the story في القصة. The easiest way to describe this effect is to talk about the difference between the story and the discourse. فهنا نميز بين القصة وبين discourse. فايش يقصد بالدiscourse هنا؟ Discourse here means the language. يقصد اللغة. Okay, discourse and texture of the writing in a novel يعني وتركيب الكتابة في الرواية. The story in a novel is almost a parable, a tale that makes a point. Okay, لكن القصة هي عبارة عن حكاية ذات موعظة تعطي يعني حكاية قصيرة بها موعظة parable
tale حكاية that makes a point بها غاية قصيرة. But in producing a novel لكن احنا من ننتج رواية the writer complicates the basic story يعقد القصة الأساسية by the addition of a great deal of detail. طبعا يضيف بها شنو تفاصيل. فهنا من يصير رواية ويعقد بها الأحداث هنا راح يصير بها purpose يعني غاية أعمق وأكبر. This detail the novel's discourse اللي هي ما تسمى novel's discourse يعني لغة الرواية serves to create an impression of just how complicated problems and people are. وهنا يعطينا فد انطباع انه يعني كيف ان هذه المشاكل فيها رواية معقدة وايضا الناس ايضا كيف احداثهم ايضا معقدة are when we look at them closely عندما ننظر يعني لهم بشكل مكثف وبشكل اعمق واقرب. The novelist beliefs might be apparent. معتقدات أيضا الروائي راح تكون واضحة. A writer generally leans in one or two directions, either suggesting that فهو عنده اتجاهين الروائي في الرواية. يا أما suggesting that يقترح إنه individuals should conform to society's standards إنه لازم الأفراد يعني شلون نقول يخضعون أو يمتثلون لمعايير الاجتماعية والتقاليد الاجتماعية or suggesting that society is in such a bad state أو أن المجتمع هو في حالة سيئة that individuals are bound to feel alienated يعني أنه في هذه الحالة راح يكون بالمجتمع في حالة سيئة وراح يكون بهذه الأفراد مقيدين أن يشعروا يعني منبوذين في المجتمع. But a sense of the general tendency of the work must be complemented by an awareness of the richness of texture of the novel. هذه التفاصيل يعني تعتمد على يعني اللغة الغنية الموجودة في الرواية فهي منحى يعني يأخذ اتجاهين يعني الرواية أما يقترح أنه الشخصية تمتثل للتقاليد الاجتماعية أو أنه يقول أنه المجتمع هو فاسد وفي حالة سيئة وأن الشخصيات مقيدة وفي حالة من يعني تعارض مع المجتمع ويشعرون أنهم منبوذين في مجتمع معين بسبب تقاليد معينة مع خلاف وتكون الشخصية والأفراد مع خلاف مع هذه التقاليد. A productive critical method for achieving a sense of a novel's complexity is to look closely at particular incidents. فعندنا طريقة يعني مهمة لشون نقول حتى نفتهم التعقيد اللي يكون بالرواية هو النظر عن كثب بأحداث معينة incidents or moments أو لحظات or scenes أو مشاهد which you found interesting أنت تشوفها لافتة للنظر or memorable أو تكون يعني في الذاكرة إنه لا تنسى. Seeing how the details create a vivid and distinctive impression وراح أشوف إنه شلون تفاصيل تخلق لنا فد انطباع مميز وحي يعني vivid of an individual and society conflict لهذا الانطباع الحي للفرد وللصراع بين الفرد والمجتمع. أوكي فهذا هو الصراع بين الفرد والمجتمع هو هذا ما يميز أحداث الرواية. To a substantial extent such an approach works with all novels. هذه الطريقة تشتغل مع كل الروايات but is particularly relevant to novels in the realistic tradition. فهذا النوع أنه صراع بين الفرد والمجتمع الواقعيين يعني الكتاب الواقعيين هو يركز على هذا النوع من الكتابة. That is to say novels would seem to present an accurate impression of ordinary life إنه كيف تكون الروايات تعرض لنا شرح مفصل انطباع عن الحياة العامة ordinary life. أوكي جين أوستن جورج إليوت هم واقعيين a realist. أوكي يعني كأنما يكتب هو شنو يقصد بالرياليزم إنه الروائي يكتب الرواية كأنما أحداث واقعية وكأنما شخصيات حقيقية أحداث حقيقية. أوكي مجتمع حقيقي يعني الحدث خلقه كما هو موجود في المجتمع. Many novelists however are not and studying a novel becomes more difficult when the novelist departs from straightforward realism.
فهنا أنا كثير يعني من الروائيين هم ليسوا يعني واقعيين، ودراسة الرواية تصبح أكثر صعوبة when the novelist departs from straightforward realism. ومن يطلع من الواقعية راح تكون الرواية تصعب أكثر. فمثلا عندنا ميلفيليز موبي ديك، روايته الحوت اللي اسمه موبي ديك عام 1851. For example, the novelist can tell a more adventurous story. يعني هاي مو واقعية، أوكي؟ ما تتكلم عن مجتمع وصراع بين الفرد والمجتمع رواية موبي ديك، وإنما هي رومانس. الرومانس نمط آخر يختلف عن الريالستيك نوفل. يتكلم عن رواية فيها نوع من المغامرة. اوكي، من هنا راح نشوف تعريف الرومانس is a narrative genre، هي نوع سردي في الادب literature that involves a mysterious, adventurous or spiritual story. وبيها قصة، بيها مغامرة، بيها غموض. story line where the focus is on a quest. هنا راح يكون عندنا التركيز على فد اكتشاف، استكشاف، بحث معين. يحاول الشخصية البحث عن شيء that involves bravery، تتضمن الشجاعة، strong values، وعندنا قيم قوية. not always a love interest، يعني ليست فقط يعني قصة حب، وإنما هي الادفنتشر، الشجاعة. وهذا هو ما موجود في موبي ديك. يوجد الادفنتشر، المغامرة، يوجد الكويست، البحث عن حوت، يعني صيده هو اسمه موبي ديك، وكيف مغامرات كبيرة في المحيطات، وتلاحظ البريفري، شجاعة الشخصيات، كيف تتحمل العواصف والجو العنيف إلى آخره. هذا يقصد به رومانس. أوكي، حتى تميز نوع آخر من الرواية. The novelist can tell a more adventurous story. مثل ما قلنا الكاتب ميلفيلي في رواية موبي ديك يخبر أن قصة بها مغامرة which clearly goes beyond everyday experience. وهذا طبعا أبعد من ما يتكلم عنه عن تجربة حياة يومية. Critics sometimes divide novels into those in a realistic mode and those which present a more dramatic story. أوكي، هذا هو كيف يقسمون النقاد. مثل ما قلنا dramatic story أو رومانس، وأخرى اللي هي realistic، الواقعية، مثل ما تكلمنا شنو بالرواية الواقعية. The latter being referred to as prose romances. مثل ما قلنا هذه dramatic هي الرومانس. American novels are often romances. طبعا الرواية الأمريكية بالأغلب هي عبارة عن رومانس، وعرفنا شنو النوع من الرومانس. In reading a realistic novel, we are most impressed by the picture of life. احنا من نحكي على الرواية الواقعية شكو عندنا صورة لحياة يومية that is presented، معروضة قدامنا. But in a romance، لكن في الرومانس we are far more aware، واعين that we are reading what a story. stories تضمن الميستري، تضمن adventure، تضمن bravery إلى آخره، quest. أوكي، إلى آخره. نتوقف يعني أعزائنا المشاهدين أو المتابعين لهذا الحد من مقدمة في الادب الانجليزي في الرواية، وان شاء الله نلقاكم في محاضرة قادمة نكمل بموضوعنا عن الرواية، وان شاء الله مستمرين وياكم بتقديم المحاضرات، مقدمة عن الادب، وان شاء الله راح نستمر باعطاء محاضرات عن الدراما، عن البوتري. واشكر اصغائكم واهتمامكم، واتمنى يعني استفاديتوا من هذه المحاضرة. Thank you so much for listening.